يكون الحكم وصل. تفاجأت بالليل بأن السايق مالي في البيت مارين عليه المباحث، ما أدري أي إدارة فيهم، ولكن اكتشفت ما بعد يخطفون السايق في البيت. خذوا السايق نعم. وتهديد السايق وين وانا ارجو انه من وزير الداخليه انه يسمع هذا الكلام، او اللواء انور الياسين، عن الاسلوب الارهابي اللي قاعد يتبعونه بعض افراد منتسبي وزاره الداخليه. اخطفوا السايق وقاموا ورجعوه يمكن الساعه 2، قاموا يفترون فيه من هذا 11 الصبح بالليل، هذا 11 بالليل. نعم. وردوه الساعه 2 بالفجر، ردوه الساعه 1:30 او 2 بالليل. نعم. وقاموا يفترون فيه بالدواوين ويسألون عن محمد الجويهل، وكأن محمد الجويهل مرتكب جريمة أو جناية. أعتقد ما هم متحملين أنهم يضرون، وأنا أعتقد أنهم كانوا يبحثون عن سبق أن محمد الجويهل ألقينا القبض عليه، وليس محمد الجويهل من قدم نفسه لإدارة السجون. ليش تعتقد كذي؟ من التصرف، بدليل ان كان اللواء انور الياسين ليس لديه علم بما يجري من افراد. يعني هل هناك ناس مستقصدينك يبونك يعني محمد؟ خلينا نتكلم بواقعيه. اعتقد في شريحه انا المتهم، وشريحه انا اعتقد اني اهدد وجودهم بالكويت وهم يحملون الازدواجيه، وانا مستمر في هذه القضيه. واعتقد ان هذه الشريحه او ان القرابه او قرابه الدم لبعض الموظفين في وزارة الداخلية كان لهم التأثير والاندفاع في التصرفات مثل هذه. ولكن لا، بس هذا ما له علاقة. هل احنا يعني في قضية يعني بلد قانون وبلد يعني تحكمه وزارة الداخلية، تحكمه قوانين وضوابط، في قضية ضبط المتهمين، يعني ما له يعني شنو دخل قضية الازدواجية او غير الازدواجية في الموضوع؟ ما يؤلم ان من يقوم بتنفيذ القانون هو من يخالف القانون. أنا كمواطن صدر علي حكم يتسلب نفسي. في اليوم الثاني لما اتصلت أيضا في اللواء انور الياسين قال نعم الحكم وصلنا وتقدر تفضل تسلم نفسك. تفاجأت أن المباحث كلها واقفة عن بيتنا، وكأن جايين يقبضون على بن لادن، وهي سب وقذف، وأنا من قدم نفسي للعدل. نعم. ليش خذوا سايقك يعني عشان تكون الصورة واضحة؟ نوع من يعني خذوه هددوه وحاولوا انهم شنو ذنبه يعني؟ شنو ذنبه هو الرجل؟ ما له شغل، ما له ذنب. واعتقد انه كان حتى تصريح الاستاذه رولا دشتي، وانا اقدم لها كل الشكر والعرفان على تصريحها، وكلمت وزير الداخليه في هذا الامر انه شلون يخطفون السايق من البيت لكي يكون وسيله ضغط ان محمد الجويهل يسلم نفسه، وانا اساسا من تقدم نفسه. مع ذلك